ثالث سؤال، أي متى آخر مرة حبت دمت وشو كان اسمه اللي حبته؟ اسم ما يصير. ينبلا ما دي أنا امبارح قلت اسم. لا اسم ما يصير، إذا عطيت اسم لأنه كلهم راح يعني يكشفون. عن جد؟ هو تيك توك ليه؟ اسم ما يصير. هن بتيك توك رح نعرفهم إذا كان هون؟ لا. إذا مش تيك توك ما حدا يعرفهم. يعني طيب بعشق، أنا بدي أعرف عشق. عشق؟ كان عمري 18. كنت عاشق. okay، قد ايه بقي وقت العشق؟ عشق في السرعة صار في الشهر. بقيتوا عشق بس شهر؟ لا صرت شهر، صرت عاشق في الشهر. عشقت. وقد ايه بقي وقت؟ سنة يمكن تقريبا كنا مع بعض، بعدين حتى اختبنا. بعدين حتى اخذنا هو تركي؟ خطبنا، بعدين هذا راح على السعودي، بعدين رجع يوم واحد اختفى، ونحن يعني بنزوج جاهزين. okay. يعني مسكنا المكان، شفنا المكان، أني فكرت شو ألبس مدري شنو في العرس. بعدين بعدين واحد يوم هذه اختفى، بعدين صار مشكلة بينه وبين أصدقاء ماله، best friend. هذه best friend ماله اجى قال لي يلا والله يا ديمو، قال لي هذه خانك. كيف قلت كيف خاني كيف؟ قال خانك. بعدين أنا فهمت خاين عمل إحانة مع حبيبه الأولي. بقيتي كتير وقت زعلانة بس عرفتي؟ زعلت يعني كتير زعلت، بس بعدين عادي. بس.